وحش ناصر. رقم صعب ها يا شباب. طارت ال50 يا شباب، اخذها ناصر. ايه. وحدة يا ناصر. ولا كمان يعني ما تكون خفيفة على الآخر. ايه. وين الزقفة يا شباب؟ أنا بقول سعد بيجيب الرقم. شبكة يعني الزقفة بس للبنات. السنة ما بيطلع لي دور. يلا مين بده يصوت؟ حضر حالك. طب لا نصيب 52 حلو على 10 وبين عن الصلاة. ها؟ Ladies first. اكيد ال ladies. شو شعورك وانت ربحانه يمكن 2 دولار؟ حلو حلو الشعور. حلو؟ وهيدي لا لك الله يرضى عليك. علي شو بدك تعمل فيهم هدول المصريات؟ شو بدك تعمل بهول المصريات؟ كله صنف كامل. عبي ميجا. ايه؟ عبي جيجا لتليفون. عبي جيجا. جو. حلوة. مرحبا محترمين، رجعنا لكم بفيديو جديد جاي يعلمك تحمي حالك، كيف بتضرب بحديد، كيف تنيم بلا منوم، من الدهب تعلم كم ضربة على الخفيف وعوافي يا محترم.